وهناك موضع آخر للدعاء، موضع عظيم في الصلاة، وهو آخرها قبل أن يسلم منها، وهذا موضع يفرط فيه كثير من الناس، يسلم مباشرة بعد الانتهاء من لفظ التحيات، وإذا كان مأموما يبقى ساكتا بعد قول التحيات حتى يسلم الإمام، وربما يبقى متململ، والبعض قد يعيد التشهد إذا أطال الإمام، وكذا بعض الأئمة وللأسف لا تكاد تنتهي من التشهد إلا ويسلم من سرعته. وهذا الموضع من أفضل المواضع وأبركها لدعاء الله ومناجاته، فهذا الموضع يأتي بعد كثرة ذكر الله والثناء عليه والقيام بين يديه والخضوع له بالركوع والسجود،